في قرية نائية كانت هناك حياة بسيطة لم يعرفها الكثيرون. هناك كان يعيش رجل يدعى علي، ورغم أنه كان فقيرا في ماله إلا أنه كان غنيا في قلبه. كان يملك شيئا لا يعرفه كثيرون، قلبا مشبعا بالتواضع، وعقلا يملأه الإيمان العميق بقضاء الله وقدره. وفي كل خطوة كان يخطوها كان يشعر بأن الله يمشي معه. قد يظن البعض أن التواضع مجرد صفة سهلة، ولكن الحقيقة أن التواضع الحقيقي ليس مجرد ابتسامة هادئة أو سلوك لطيف، بل هو الثبات في وجه العواصف، الإيمان عندما يغيب الأمل، والصبر عندما يظن الجميع أن النهاية قد اقتربت. كانت الأرض التي يزرعها علي هي كل ما يملك. لم يكن لديه منزل فخم ولا أرض واسعة، بل كان يعيش في كوخ صغير وسط الحقول. كانت الحياة هناك قاسية، لكن قلبه كان مليئا بالسلام، وكان يشعر دائما أن هذا المكان هو ما اختاره الله له. كل صباح كان ينهض قبل بزوغ الفجر ليبدأ يومه، يستيقظ وهو يردد في نفسه: اللهم اجعل هذا اليوم خيرا. كان علي يمتلك قطعة أرض بسيطة لا تكاد تروي عطشها، وعلى الرغم من أنه بذل كل جهده في زراعتها كانت المحاصيل تكاد تكون قليلة جدا، وأحيانا لا تكفي لأيامه. ولكن كان هناك شيء غريب في علي، شيء لا يمكن وصفه بالكلمات. كانت كل ضربة فأس وكل بذرة يزرعها تحمل معها إيمانا عميقا بأن الله لا يضيع أجر من يسعى بصدق. كان يعيش حياة شديدة البساطة، لم يكن يملك رفاهية وسائل الراحة الحديثة، بل كان يعتمد على نفسه في كل شيء. ورغم هذا كان دائما يقول: الحمد لله على كل حال، وكل شيء من عند الله. كان يثق بأن الله سيرزقه في الوقت الذي يشاء، وأن الرزق لا يأتي بمقدار الجهد فقط، بل بقدر ما شاء الله. ثم جاء اليوم الذي تغير فيه كل شيء. كان عليا يراقب السماء وهو يأمل في أن تحمل السحب شيئا من المطر الذي كان في أشد الحاجة إليه. كانت الأرض جافة جدا، والموسم كان قاسيا للغاية. وفي يوم عاصف فاجأتهم رياح قوية لتبدأ عاصفة هوجاء تجرف كل شيء في طريقها. كانت الأرض التي كان يزرعها علي مليئة بالأمل، وتلك الأحلام الصغيرة التي كان يراها كل يوم، لكنها تحولت فجأة إلى مشهد من الدمار. كان عليا يقف وسط الزرع المدمر والدموع تغطي عينيه. لقد جرفت العاصفة كل شيء، المحاصيل، الأشجار، وحتى بذور الأمل التي كان يزرعها في قلبه. بينما كانت الرياح تعصف كان قلب علي يصرخ داخله: ماذا أفعل؟ لكنه في تلك اللحظة وسط عاصفة الحزن تذكر شيئا عميقا تعلمه طوال حياته: الله لا يترك عبده في محنته. لا شيء في هذا العالم يحدث عبثا، ولا شيء يمكن أن يحدث دون إرادة الله. ومع أن قلبه كان ينزف، ومع أن السكون في قلبه كان يصعب تحمله، قرر ألا يستسلم. فكر علي في مغادرة الأرض والبحث عن فرصة في مكان آخر، لكن شيئا ما في قلبه قال له: ابقى هنا، استمر، فكل شيء سيأتي في وقته. وفي تلك اللحظة شعر بشيء غريب يعانق قلبه، وكأن الله يقول له: ثق بي وثق بقضائي. مرت الأيام، وكلما زادت صعوبة الحياة على علي زادت عزيمته. كان يواجه تحديات لم يكن يتخيلها، لكن قلبه كان مليئا بالأمل. بدأ يعيد ترتيب أفكاره، يعيد بناء الأرض التي كان يعتقد في لحظة من اللحظات أنها قد انتهت. لم يكن لديه الكثير من المال لشراء معدات جديدة، لكنه كان يملك عزيمة لم تمت، وكان يملك إيمانا قويا بالله. كان يقف في قلب الأرض ينظر إلى السماء، يتنفس بعمق ويقول: يا الله، أريد أن أعيش لهذا اليوم فقط. أريد أن أرى ثمرة جهدي، حتى وإن كانت بطيئة، حتى وإن كانت صغيرة. هذا كان كل ما كان يطلبه. هو لم يطلب شيئا فوق طاقته، فقط أن يراه الله في عمله الصادق. مع مرور الأيام بدأ علي يتخذ خطوات صغيرة نحو إعادة بناء الأرض. كان يحمل بذوره في يديه ويزرعها واحدة تلو الأخرى، وكلما مر وقت طويل دون أن يرى أي شيء يخرج من الأرض كان يشعر بمزيد من القوة. كان يشدد على نفسه بأن هذا هو الاختبار الحقيقي للصبر. كان يعلم في قرارة نفسه أن الصبر ليس مجرد انتظار، بل هو فعل مستمر، قرار لا يتوقف أبدا حتى في أصعب الأوقات. لكن الكل حوله كان يراه يضيع وقته. كان أهل القرية يمرون به ويسألونه: لماذا لا تستسلم؟ ألم ترى أن الأرض لا تعطيك شيئا؟ كان يسمع هذه الأسئلة يوميا، ويشعر بنظرات الشفقة التي كانت ترسلها له العيون المحبطة. لكن علي لم يكن يلتفت إلى تلك الكلمات. كان يبتسم ببساطة ويقول: لعل الله أراد لي الخير في هذا الطريق، وإن كان في الصبر فليكن. وكانت الأيام تمر ببطء. كلما انتهى من زرع جزء من الأرض
كان يذهب ليعتني بجزء آخر. كان يتنقل بين الأرض والبذور، بين عمله ودعائه، وفي كل خطوة كان يشعر بأن هناك شيئا عميقا يحدث في قلبه. كان يعرف أن العمل الصادق لا يضيع أبدا، وأن كل جهد يبذله يقربه أكثر من الله. وفي لحظات الضعف، عندما كان يشعر بتعب شديد، كان يجد نفسه وحده في الليل تحت السماء الواسعة، يرفع يديه إلى الله قائلا: يا الله، أنت وحدك تعلم ما في قلبي، لست بحاجة إلى أن أفهم كل شيء، ولكنني أؤمن بك وأعلم أن رحمتك أكبر من أي صعوبة. كانت هذه اللحظات، تلك التي خلت من أي بشر، هي التي جعلت قلبه ينبض بالإيمان. هنا في تلك اللحظات من الوحدة وجد نفسه أكثر قربا من الله. كان يشعر بأنه لا يحتاج إلى كلمات كبيرة ليعبر عن ألمه، بل يكفيه أن يضع ثقته في الله وأن يستمر في العمل. كانت هذه هي حقيقة الصبر بالنسبة له. ومع مرور الأشهر بدأ يتغير شيء في الأرض. في البداية كانت المحاصيل التي زرعها تتأخر في النمو، ولكن مع مرور الوقت بدأت البذور التي زرعها عليا تبرز من تحت التربة. كانت الأرض التي كان يعتقد أنها جافة ومقفرة تبدأ في إظهار علاماتها. كان علي يراقب باهتمام، وفي كل مرة يظهر فيها نبت صغير كانت عيناه تلمعان بالأمل. بدأت الأرض تتعافى، لكنها لم تتعافى بسهولة. استمر علي في عمله دون ملل، يبذل جهده ويواصل الدعاء بأن يبارك الله له في عمله. ومع مرور الوقت بدأت الأمطار تأتي في وقتها، وكانت الأرض تحتفل بالحياة الجديدة التي نشأت فيها. في تلك اللحظات، عندما كان يرى المحاصيل التي بدأ يزرعها تنمو أمام عينيه، كان يشعر بشيء عميق في قلبه. كان يعلم أن الله هو الذي منح هذه الأرض القوة لتستعيد حياتها، وكان يعلم أن هذه اللحظة هي ثمرة صبره الطويل. ومع كل نبتة جديدة كان يشعر بأن الله يستجيب لدعائه ويمنحه الأمل من حيث لا يدري. كان يعلم الآن أن الله قد اختار له الطريق الأكثر صعوبة، لكنه كان الطريق الأكثر صحة. كان يعلم أن الصبر ليس فقط أن تحتفظ به في قلبك، بل أن تراه في كل خطوة تقوم بها، وأن الثقة في الله ليست مجرد كلمات تقال، بل هي إيمان يترسخ في قلبك ويتجسد في كل عمل تقوم به. وفي هذه اللحظة، عندما بدأ يرى ثمار عمله، كانت كل تلك الأيام التي عاشها في الألم وفي الشك وفي الانتظار تتحول إلى نور. كان علي يعرف أن رحمة الله أكبر من كل شيء، وأنه حينما نضع ثقتنا في الله ونواصل العمل فإن الله لا يخذلنا أبدا. مرت السنوات، وكلما مرت الأيام كان علي يتذكر اللحظات الصعبة التي مر بها. كانت تلك الأيام التي أمضى فيها الليالي الطويلة وهو يعمل في الأرض الجافة، والأيام التي شعر فيها بأن كل شيء ضده. كانت هي نفسها اللحظات التي عززت في قلبه الإيمان واليقين بأن الله لا يضيع أجر من صبر. ومع مرور الزمن أصبح علي واحدا من أعظم رجال القرية، لكنه لم يكن يعبر عن غناه في المال فقط. كان أغنى بكثير من ذلك. كان غنى في روحه وفي قلبه وفي علاقاته مع الناس من حوله. وبينما كانت الأرض التي زرعها تثمر بشكل غير مسبوق، كانت نفسه تثمر أيضا بالحكمة والتواضع. لم يكن يتفاخر بما وصل إليه، بل كان دائما ما يعبر عن شكره لله على نعمائه. كان دائما يقول: إنما ما وصلت إليه ليس بقدرتي وحدي، بل بفضل الله ورحمته التي لم تزل تظللني مهما كانت المحن. لم يكن المال الذي صار يمتلكه الآن هو شغفه الوحيد. كان أكثر ما يهتم به هو الحفاظ على التواضع، فلا ينسى من كان يقف بجانبه في الأوقات الصعبة. كان يحرص على مساعدة الفقراء والمحتاجين، وعلى أن يكون قدوة لغيره في كيفية التعامل مع الحياة بعين من الرضا والصبر. كان قلبه مليئا بالأمل لكل من حوله، وكان يرى في كل وجه يقابله فرصة لإظهار لطفه مهما كان حجم معاناتهم. لأن علي كان يعرف أكثر من أي وقت مضى أن الإنسان لا يستطيع أن يحقق النجاح بمفرده، وأن التواضع هو الأساس الذي يقوم عليه كل شيء في هذه الحياة. كانت قصة علي مثالا حيا على معنى التواضع الحقيقي، الصبر الذي لا يعرف الاستسلام، والثقة العميقة في قضاء الله. كان يعلم أن الله قد يعطينا ما نحتاجه في الوقت الذي نحتاجه، وقد يمنع عنا شيئا لمصلحتنا مهما كنا نعتقد أننا بحاجة إليه. علي أصبح رمزا في قريته، ليس فقط بسبب نجاحه في الزراعة وتحقيق ما لم يكن ممكنا، بل لأنه كان يذكر الجميع أن النعمة التي يراها الآخرون ليست هي الهدف الوحيد في الحياة، بل كانت الحياة بالنسبة له هي سعي دائم نحو الإيمان بالله، والصبر في مواجهة صعوبات الحياة، والتواضع في كل خطوة.
وقد تعلم من قصته أن الشخص لا يضع قيمة لنجاحه في المال أو المكانة الاجتماعية، بل في كيفية تعامله مع الحياة والمحيطين به. فإذا كنت متواضعا صبورا وتثق في الله، سيحقق لك الطريق كل ما هو خير لك، حتى وإن كانت البدايات مليئة بالتحديات. في النهاية لم يكن علي يملك سوى شكر عميق لله، شكرا على كل لحظة صبر وعلى كل محنة تحملها. كان دائما يقول: أشكر الله على كل شيء، لأنني تعلمت في معاناتي كيف أعيش بقلب ممتلئ بالأمل وعقل متفائل بغد أفضل. وهكذا أصبحت قصته قصة حياة مليئة بالدروس والعبر، التي تذكرنا دائما أنه لا يوجد طريق يختصر النجاح الحقيقي إلا بالتواضع والصبر، ولا شيء يعادل ثقة الإنسان بقضاء الله في كل لحظة من حياته. قصته ليست مجرد حكاية عن فقر تحول إلى غنى، بل هي درس عميق عن كيف يمكننا أن نصبح أقوى وأكثر تواضعا وأكثر إيمانا بقضاء الله وقدره. فإذا كنت في لحظة ضعف أو في موقف يظن فيه البعض أنك قد خسرت كل شيء، تذكر دائما أن الله لا يضيع أجر المحسنين، وأن ما تراه اليوم من صعوبات قد يكون في الغد هو الطريق الذي يوصلك إلى النعمة الحقيقية. فقط صبرك وثقتك بالله هما ما سيقودانك إلى بر الأمان.